لا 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 لا. سبعة، ايش تقرأ انت اليوم؟ مثقف شايفك. عشان اصير قارئ منيح. وي نسيت سمعة، وحياتك بدي اياك تروح عند تيتو ساعة البريد. لازم يوصلني هدية كبيرة كبيرة عشان تلعب معي فيها، ايش رايك؟ هلا بروح له. بتروح بتناديه، انت بتعرفه؟ تيتو ساعة البريد. بعرفش اذا هو بيعرفك، بتقول له ايش اسمك وبعتني عمو صابر وحياتك بتخليه يجيب لي. طيب يلا بستناك، طولش. لا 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 لا. تيتو تيتو. مين؟ أنا سمعة. مين طلع لي سمعة؟ أنا سمعة. مين سمعة؟ أنا سمعة. عمو صبر بعتني إنه بده هدية كبيرة. إيش؟ هدية؟ معيش هدية. تيتو. مين؟ سمعة. مين سمعة؟ أنا سمعة. إيش؟ مين طلع لي سمعة يا نيم؟ لا أنا إجيت صحيك. تعال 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 نام، تعال نام نام نام، شو بدك أنت؟ نام. بس عمو صابر. نام نام سمعة نام نام. لا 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 هيا هذا سمعة تأخر، هذا كنا راح يتثقف لي غلط، لا شفنا هدية ولا شفنا بطانية. اوه أنا بدي أروح أشوفه. لا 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 لا، تأخر تيتو، تأخر تيتو، تأخر سمعة، تأخر. عن جد والله. ايش هالقراءة هاي؟ قراءة من غير صوت؟ سمعة تيتو! يما يما يما، قلت لك تعال اقول لك سمعة. المهم شو اللي تعال اقول لك سمعة؟ ايش فيه؟ تيتو! تيتو! قصدي سمعة. سمعة! نعم. اسكت انت. اسكت انت. هلا انا بحكي مع سمعة انت بتسكت. انا بحكي مع سمعة انت بتسكت. ليش تأخرت؟ ليش تأخرت سمعة؟ كنت نايم معه. كنت نايم؟ كنت نايم؟ مين قال لك تنام؟ مين قال لك تنام؟ هو هو. وقف وقف وقف، لحظة لحظة لحظة، خربشتوني، وقفوا انتوا الاثنين، وقفوا، يجننوني. تعال، أنا مش بعتك تشوف تيتو؟ أنا مش بعتك تشوف تيتو؟ أنت اسكت. أنت اسكت. جيت تنام يا سمعة؟ جيت تنام يا سمعة؟ أوه علينا. أوه علينا. أنا قلت لك روح شوف لي تيتو، صح؟ صح صح. وبعدين معك أنت. معك أنت. ولا كلمة. ولا كلمة. ولا حرف. ولا حرف. بعدين بشوفك. وانت روح على الدار بسرعة بسرعة، خلص أنا بشوفه لتيتو. يلا يلا امشي امشي. ايه انت ايش دخلك اصلا؟ ايش دخلك انت؟ ايش في؟ تيتو تيتو تجننيش تجننيش. بعته عشان هيك خليته ينام؟ بقولوش ايش بتقرا؟ تبعتي هاي. تبعتك هاي؟ تبعتي. سمعة تعال ننام، تعال تعال بدنا ننام انا وياك. تعال تعال. امشي يا عمي، يا عمي بدي هدية. فيش هدية. علينا هدية تيتو تجنني وسمعة بعتهم. تعالوا انا بقول لكم تعالوا. انا عمو صابر، انا جيت لهون يا ولاد يا حلوين، بحبكم كثير. اكبسوا subscribe، ايوه، وعلى الجرس كمان. وعلى الدائرة باخر الفيديوهات. بحبكم، الى اللقاء. عمو صابر برسم على الدفاتر، الولاد بيحبوني وبينادوني شاطر، بحب اكل محشي.